السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نشوف معكم لا كاتريام بارتي في هاد لو كور تاع لو كالكول تريغونومتريك اللي هي لي رابور تريغونومتريك دان نومبر غيال. دونك في لا سو بارتي بتيت غادي نشوفو الكوسينوس السينوس اي طونجون دان نومبر غيال. دونك في لا فيديو غنشوفو هادشي اللي مكتوب هنا. من بعد غندوز معكم هاد السيركل هادي، ابري غنشوف معكم ديك الرومارك، ندير معكم هادوك لي كونسيكونس اللي كاينين تمايا، و ابري غنشوف معكم ديك لا بروبريتي، وفي الاخر تاع لا فيديو غنحاول نخدم معكم هاد لابليكاسيون هادي كامله. وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم لا سو بارتي بتيت بي، غادي نشوفوا لي ريلاسيون اونتر لي رابور تريغونومتريك. نرجع دابا لهنا. دونك هنا في هاد البارتي هادي عطاونا سوا سي le cercle trigonométrique associé au repère orthonormé direct OI, OG, et soit delta, la tangente, au cercle C au point I. Comme nous soit X un nombre réel, et M le point de C d'abscisse curvée de X. هادشي كامل اللي مكتوب هنا وعندنا في هاد السيركلات. مزيان. دوك حنا خدينا واحد السيركل، ها هي سيركل هادي اللي بزرق، associé au repère orthonormé O, le vecteur OI او جي. هاد لي فيكتور هادو كيكونسترويو لنا لا باز او اي، الفيكتور او اي او جي. مزيان. دونك غناخدو هنايا هاد لاكس هذا غنسميوه لاكس تاع الكوس، هاد لاكس هذا غادي نسميوه لاكس تاع السينوس، وهاد الطونجونت هذا غنسميو لا الدلتا هذا غنسميو لاكس دو طونجونت. مزيان. خدينا هنا واحد البوان من السيركل، خدينا واحد البوان من السيركل، خدينا لابسيس كورفي اللي نتاعها هو بتيت اكس. دونك واحد البوان ام لابسيس كورفي اللي نتاعها هو بتيت اكس كاين هنا. مزيان. دابا هاد لو نومبر غيال اكس، الا بغينا الكوسينوس تاع اكس، الا بغينا الكوسينوس تاع اكس اش غدير؟ غتمشي لهاد البوان هادي، هاد البوان، وغاد هاد البوان هادي غتمشي ليها وغدير ليها لا بروجيكسيون اورتوغونال على لاكس تاع الكوس. الا بغيتي الكوس غتمشي للبوان ام، غدير ليها لا بروجيكسيون اورتوغونال على لاكس تاع الكوس. غادي تلقى هاد لو نومبر هذا من هنا حتى لهنا، غادي تلقى هاد لو نومبر هذا من هنا من او ولا من الزيرو حتى لهنا، هو هذاك لو نومبر اللي هو في هاد الحاله غيكون نيجاتيف. علاش؟ لان بالنسبه لاكس تاع الكوس هذا هو الزيرو تاعو، وهذا هو واحد، وهنا كاينه موان زيرو. دونك هنا في هاد الحاله راه هاد لو نومبر هذا هاد كوس اكس راه قريب لموان زيرو. دونك هاد لو نومبر من هنا حتى هنا غادي نسميوه هذاك هو الكوسينوس تاع لو نومبر غيال اكس. بالنسبه لاكس تاع السينوس هاد لاكس هذا هو الزيرو تاعو، هيا الزيرو كاين هنا، هنا كاين الان، وهنا كاينه الموان زيرو. دونك الا بغيت الكوسينوس تاع لو نومبر غيال اكس غنمشي لهاد البوان ام وغادي ندير لها لا بروجيكسيون اورتوغونال على لاكس تاع السينوس. غادي نلقى هاد البوان، نلقى هاد البوان اللي كاين هنا. دونك هاد لو نومبر من هنا حتى لهنا، من هنا حتى لهنا اللي هو هذاك لو نومبر هذاك هو السينوس تاع اكس. دابا الا بغينا الرابور الثالث اللي هو لا طونجونت، اشنو غنديرو؟ غادي نمشيو للبوان ام، ها هي البوان ام كاين هنا، غادي نمشي نكونستريو واحد لا دروات كي باس بار لوريجين تاع الروبير وديك البوان، غادي نكونستريو هاد لا دروات هذا. مزيان. هاد لا دروات هذا غادي يتقاطع عندنا مع هاد لا دروات هذا في واحد البوان، هي هادي في هاد الحاله. دونك هاد لو نومبر من هنا حتى لهنا، هاد لو نومبر من هنا حتى لهنا هذاك هو الطونجون تاع اكس. في هاد الحاله غادي يكون طونجونت، في هاد الحاله غيكون نيجاتيف. بالنسبه للطونجونت ها هي الزيرو تاعو، بالنسبه للاكس تاع الطونجونت الزيرو كاين هنا، هنا تقريبا غادي ترسم واحد الدروات كي باراليل مع هاد لاكس تاع القوس و باس بار بوين اي جي، غتلقى واحد تقريبا كاين هنا، وموانزان كاينه تقريبا في شي بلاصه هنايا. دابا غندوز معكم لهاد لا رومارك هادي. لا رومارك اش كتقول لنا؟ بان طونجونت دو اكس اكزيست فوقاش. شوف معايا غنمشي معكم واحد ليكزومبل هنايا. بالنسبه للسيركل
فين كاينه بي سور دو؟ بي سور دو كاينه هنا. دابا كندوي على السيركل. واخا قبل ما ندوز معكم لا رومارك، اول حاجه خصكم تفهموها، هاد اللاكس تاع القوس، هاد اللاكس تاع القوس، هاد اللاكس هذا هو الزيرو تاعو، والان كاينه هنا، والموانزه كاينه هنا، هي هاد. كندوي دابا بالنسبه للاكس، بالنسبه للاكس تاع القوس، ها هي الزيرو، ها هي ان، وهي موانزه، وبالنسبه للدو راه كاينه لا تجي، وبالنسبه لي نومبر نيجاتيف راه كاين ليها تجي. بالنسبه للاكس تاع السينوس، هذه هي زيرو، هذه هي ان، وهذه هي موانزه. شوف هاد الان، هاد البوان راه هي ان على السينوس، وهي بي سور دو على السيركل. بالنسبه لهادي على لاكس تاع السينوس راه هي موانزه، وبالنسبه للسيركل راه كاينين بزاف تاع لي زابسيس كورفيلين هنايا. بارمي لي زابسيس كورفيلين كاينه موان بي سور دو، ولكن بالنسبه لك شحال هادي؟ بالنسبه لك تاع السينوس هادي موانزه، كاين ابسيس واحد اللي هو موانزه. وبالنسبه للسيركل راه كاينين بزاف، بارمي لي زابسيس كورفيلين اللي غير تاع هاد البوان هادي كاينه موان بي سور دو على شنو؟ على السيركل، وعلى لاكس تاع السينوس راه هي موانزه ما كتغيرش. مزيان. دابا هنا كاينه بي سور دو، مزيان. على سبعوا معايا شنو غندير دابا؟ الا بغيت الكوس تاع بي سور دو، كوسينوس تاع بي سور دو، شنو درنا هنا؟ قلنا الا بغينا الكوس، بغينا الكوس تاع شي اكس تاع شي نومبر هي الاكس، اش كنديرو لا بروجيكسيون على لاكس تاع الكوس. دونك بي سور دو كاين هنا. الا بغيت الكوس اش غندير؟ غندير لا بروجيكسيون على لاكس تاع الكوس. غادي نلقى هاد لو بوين هادي، شحال هو لابسيس تاع هاد البوين على لاكس تاع الكوس؟ هي زيرو. دونك الكوس تاع بي سور دو راه هي زيرو. بالنسبه للسينوس، بالنسبه للسينوس تاع بي سور دو، بي سور دو هي هادي. الا بغيت السينوس اش غندير؟ بحال دابا هنا كاينه اكس، بغيت السينوس اش كندير لا بروجيكسيون لاكس تاع السينوس. دابا بي سور دو كاين هنا. الا بغيت السينوس اش غندير؟ هاد البوين غنمشي غندير ليها لا بروجيكسيون اورتوغونال لاكس تاع السينوس اللي هي نيت. ولكن هاد لو نومبر شحال كيمثل على لاكس تاع السينوس؟ راه ماشي بي سور دو، لا. بالنسبه لاكس هاد لابسيس تاع هاد البوين، انا تبعوا معايا، لابسيس تاع هاد البوين بارمي، حيت كاينين بزاف، بارمي لي زابسيس كورفيلين تاع هاد البوين على السيركل كاينه بي سور دو. ولكن هاد البوين لابسيس تاعها على السينوس عندها ابسيس واحد اللي هو ان. دونك غنلقى بان هاد البوين غندير ليها لا بروجيكسيون اورتوغونال على لاكس تاع السينوس، غنلقى ميم بوين. وهاد البوين شنو هو؟ لابسيس تاع لاكس تاع السينوس هو ان. دونك السينوس تاع بي سور دو هو ان. دابا الا بغيت الطونجون تاع بي سور دو جيومتريكومون شنو غندير هنا؟ شوفوا هنا شنو درت. بغيت الطونجون تاع اكس، هنا شنو درنا؟ مشينا رسمنا واحد لا دروات كي باس بار لوريجين تاع الروبير وديك البوين دابسيس كورفيلين اكس. دونك هنا اش غندير؟ غادي نمشي نرسم واحد لا دروات كي باس بار او ولا زيرو، باس او هنا كاينه كي باس بار او، حيت او كاين هنا، وهنا كاينه اي، وهنا كاينه جي. غنرسم واحد لا دروات كي باس بار او والبوين جي اللي هو هذا النيت اللي هو لاكس تاع سينوس. واش عمرو غادي يتقاطع مع لاكس تاع طونجون؟ لا. دونك شنو هو الطونجون تاع بي سور دو؟ راه نيكزيست با. تبعوا معايا الرومارك اش كتقول لي. هاد البوين هادي جي، اشنو هما كاع لي زابسيس كورفيلين تاع البوين جي؟ كاع لي زابسيس كورفيلين الا بغيتي تلقاهم يكفي انك تلقى واحد لابسيس كورفيلين بعدا اللي هو حنا لقينا واحد اللي هو بي سور دو. دابا الا بغيتي تلقى كاع الاخرين اش غدير؟ غتمشي لديك بي سور دو وغتزيد عليها دو كابي. ها هي كاينه هنا. اشنو هي ديك دو كابي؟ تبعوا معايا مزيان. دو كابي راه هي شنو؟ راه هي كا فوا دو بي. بمعنى اخر غتمشي لديك بي سور دو وغتزيد عليها واحد لو نومبر كا. هاد لو نومبر كا راه غولاتيف ابارتينا زد، غنزيدو عليه واحد لو نومبر كا تاع دو بي. شنو هي دو بي؟ هي تور كومبلي، هي دوره كامله. دونك الا بغيتي تلقى كاع لي زابسيس كورفيلين تاع هاد البوين جي يكفي انك تمشي لبي سور دو. ها هي بي سور دو، وغادي نزيدو عليها واحد لو نومبر كا تاع لي تور كومبلي، غنزيدو عليها واحد العدد تاع الدورات. ما كيهمنيش داك واش بوزيتيف ولا نيجاتيف، داكشي علاش قلنا ابارتيان ازيت. دونك كاع لي زابسيس كورفيلين تاع هاد البوين جي هما لي زابسيس كورفيلين كي سيكري سو لا فورم بي سور دو بلس دو كا بي ولا كا دو بي.
مزيان. بالنسبه لهاد البوان هاد البوان كاع لي زابسيس كورفيلين تاع هاد البوان حتى هما ما عندهمش طونجونت. وشنو هما لي زابسيس كورفيلين تاع هاد البوان؟ هما هادو اللي كيكتبوا على هاد الشكل هذا موان بي سور 2 بلس دو كابي. دابا هاد لي زابسيس كورفيلي اللي كاينين هنا وهنا، لي زابسيس كورفيلي اللي كاينين هنا وهنا نقدروا نكتبوهم في كتابه واحده، هي بي سور 2 بلس كابي. شوفوا هنا رديت البال حيدنا واحد جوج. هاد لي بوين اللي كاينين هنا لي زابسيس كورفيلي نتاعهم نقدر نجمعهم في كتابه واحده اللي هي بي سور 2 بلس كابي. دونك باش يكون شي اكس، باش يكون الطونجون تاعو اكزيست، ضروري خص داك اكس ما يكونش هنا، اي ما يكونش هنا، ما خصوش يكون هنا هنا. داكشي علاش خص داك اكس يكون ديفيرون دو بي سور 2 بلس كابي. مزيان. نمشي معكم الكونسيكونس الاولانيه. الكونسيكونس الاولانيه شنو قالوا لنا؟ بان بوغ توت اكس ابارتين ار الكوس او كاري بلس سينوس او كاري راه ايكال. مزيان. شوفوا معايا جيومتريكمون هادشي. هاد لو نومبر من هنا حتى لهنا هذا هو الكوس تاع اكس، ومن هنا حتى لهنا راه هو هاد لو نومبر هذا اللي هو سينوس تاع اكس. دونك شنو هذا من هنا حتى لهنا؟ هذا هو سينوس اكس. شنو درت قبيله؟ كيفاش لقيت هاد البوان هادي؟ راه درت البروجيكسيون اورتوغونال. دوك عندي هنا واحد الزاويه 90 ولا بي سور 2. مزيان. دونك عندي هنا واحد تريونغل ريكتونغل في هاد البوان. دونك بارمي لي تيوريم اللي ممكن نستعمل هي عندي الحق نوتيليزي لو تيوريم دو فيتاغور. مزيان. اش كتقول لي التيوريم تاع فيتاغور؟ بان هاد لو نومبر هذا او كاري اللي هو غيعطيني كوس او كاري بلس هذا او كاري، هاد لو نومبر او كاري اللي هو غيعطينا في هاد الحاله سينوس او كاري كيساوي هذا او كاري. ولكن شحال كيساوي هذا؟ شنو هي دي بعد هادي راه سيركل تريغونوميتريك. دونك غيكون لو غايون تاعها دونك هاد لو نومبر من هنا حتى لهنا غيكون هو واحد. دونك كوس او كاري بلس سينوس او كاري غتكون كتساوي 1 او كاري اللي هي 1. دونك هادي بارامي لي ديمونستراسيون اللي كاينين هي نستعمل فيتاغور في هاد لو تريونغل اللي هو ريكتونغل في هاد البوان هذا. مزيان. بالنسبه للكونسيكونس الثانيه، الكونسيكونس الثانيه كتقول لنا بان بوغ توت اكس ابارتين ار راه الكوس اي توجور كومبري او ايكال بين موان 1 و 1. شوفوا معايا هنا، خذوا اي نومبر غيال غتبقى تدور هنا واحد الوقيته غتلقى راسك حبستي في شي بوان هنايا في السيركل. دونك اي بوان من السيركل ولا اي ابسيس كورفيلين ولا اي نومبر غيال من السيركل، شوف فين ما بغيتي توقف ديما ملي غدير لا بروجيكسيون على لاكس تاع الكوس غادي تلقى راسك راه كومبري اونتر موان 1. دونك الكوسينوس راه توجور يكومبري اونتر موان 1. لا فالور ماكسيمال اللي ممكن ياخذها الكوس هي 1 ولا فالور مينيمال هي موان 1. دونك الكوس راه ديما كيلعب هنايا غير بين 1 و موان 1. دونك الكوس راه كومبري اونتر 1 و موان 1. بالنسبه للكونسيكونس التاليه، بالنسبه غنرجعوا للميم اكس، خذ اكس فين ما عجبك في السيركل، خذ اي بوان في السيركل ولا اي نومبر غيال من السيركل ولا اي ابسيس كورفيلين من السيركل. مزيان. ديما غادي تلقى بان السينوس راه ديما كيلعب بين موان 1 و 1. لا فالور ماكسيمال اللي ممكن ياخذها السينوس هي 1 ولا فالور مينيمال اللي ممكن ياخذها السينوس هي موان 1. دونك السينوس تا هو راه كومبري اونتر 1 و موان 1. في المثال الا كان اكس هنا شنو هو السينوس؟ السينوس هو غيكون هذا لو نومبر نيجاتيف اللي هو من هنا حتى لهاد شي بلاصه هنا غيكون قريب لموان 1 ولكن راه كومبري اونتر اي موان 1 الا كان اكس هنا. دونك شنو هو السينوس؟ هو هذا لو نومبر هذا، هو هذا لو نومبر من هنا حتى لهنا. دونك غتلاحظ عاوتاني بان السينوس راه كومبري اونتر 0 و 1. دونك راه كومبري اونتر اي موان. دونك السينوس اللي تعقلوا عليه بان السينوس راه كومبري او ايكال بين موان 1 و 1 و ميم شوز بالنسبه للكوسينوس. مزيان. بالنسبه للكونسيكونس، الكونسيكونس الرابعه شنو كتقول لنا؟ بان بوغ توت اكس ابارتين ار بوغ توت ابسيس كورفيلين من سيركل. شنو قالوا لنا؟ كوس تاع مزيان. شنو عطاونا هنا؟ الكوس تاع اكس
بلس 2 كا بي. شوفوا معايا هاد اكس بلس 2 كا بي راه هي اكس بلس كا فوا 2 بي. هنايا هاد البرودوي هذا راه كوميتاتيف. دونك غنمشي نشوف اكس فين كاينه. ها هي اكس كاينه هنا، نسيبوزيو بان اكس كاين هنا. غنمشي لديك اكس وغنزيد عليها واحد لو نومبر كا تيلكو كا ابارتين ا زد. هاد الكا هادي ما تنساوش راها هاي ابارتين ا زد صافي. وقت ما تشوفي في التريغونومتري درت شي كا عرفوها راه ابارتين ا زد. نومبر اونتي غولاتيف هاد زد هاد كا هذا ابارتين ا زد. دونك غنمشي لديك اكس وغنزيد عليها واحد لو نومبر تاع لي تور كومبلي. هاد جوج بي راه هي دوره كامله. يلا شوفوا معايا شنو غيوقع. دابا انا وصلت هنا، مشيت من الزيرو واحد الوقيته غنوصل لاكس. دابا هاد اكس هادي ملي غتزيد عليها واحد لو نومبر على حساب هاد كا، الا كان هاد كا بوزيتيف غندور في لو سونس بوزيتيف، كان هاد كا نيجاتيف غادي ندور في لو سونس نيجاتيف. ملي غنزيد واحد لو نومبر كا تاع لي تور كومبلي فين غادي نرجع؟ شوفوا معايا دابا الا عطيت الكا واحد، دونك هنا في اكس وغنزيد عليها واحد دو بي بنا اخر غنزيد عليها دوره، غنرجع لهنا. الا زدت 4 تاع الدورات واحد الوقيته غنرجع لهنا. دونك فين كاينه ديك اكس بلس دو كا بي حتى هي غتوصلني لهنا. دونك اكس بلس دو كا بي حتى هي راه غتوصلني حتى هي راه بارمي لي زابسيس كورفيلين تاع البوان ام. دونك حتى هي غتوصلني لهنا. دونك اكس بلس دو كا بي راه كاينه هنا. دوكا شنو هو الكوس تاعها؟ هو هاد لو نومبر هذا. وشنو هو هاد لو نومبر هذا؟ راه هو الكوس اكس. دونك الكوس شوفوا معايا شنو غيقنا. كوسينوس تاع هاد اكس تاع هاد لو نومبر هي هذا. اش غنمشي قلنا؟ غنمشي لهاد البوان هادي اللي هي ام نيت وغندير لها لا بروجيكسيون على لاكس على الكوس. غنلقى هاد لو نومبر. وشنو هو داك لو نومبر؟ هو الكوس اكس. مزيان. دونك علاش خصكم تعقلوا نتوما وقت ما كانت عندي الكوس تاع شي حاجه، ردوا معايا هاد جوج كا. شنو هي ديك جوج كا؟ راه هي لا فورم تاع لي نومبر بير. دونك وقت ما كانت عندك كوس تاع شي حاجه بلس واحد لو نومبر بير فوا بي، شحال كتساوي هادي؟ كتساوي الكوس تاع ديك الحاجه اللي كانت عندك هنا. وما كيهمنيش هنا واش كاينه بلس ولا موان، تكون بلس ولا موان راه صح حتى الا كانت موان. وهاد بير هذا ما كيهمنيش هو واش نومبر بير بوزيتيف ولا نيجاتيف، غير يكون بير. موان 4 حتى هو راه نومبر بير، غير هو راه نيجاتيف. مزيان. دابا غنمشي للسينوس. سينوس تاع اكس بلس 2 كا بي. اكس بلس 2 كا بي راه كاين هنا. دونك شنو هو السينوس؟ هو هاد لو نومبر هذا اللي هو السينوس تاع اكس. دونك سينوس تاع اكس بلس 2 كا بي شنو هي؟ راه هي السينوس دو اكس. بنفس الطريقه هنا وقت ما كانت عندك الكوسينوس تاع شي حاجه بلس ولا موا واحد لو نومبر بير، هذيك جوج كا راه هي بير فوا بي شحال كتساوي؟ كتساوي سينوس دو اكس. بالنسبه لديك سيزيام كونسيكونس قالوا لنا بعدا تما بوغ توت اكس ابارتيان ار سوف بي سور 2 بلس دو كا بي. علاش حيدنا هذا؟ قلنا بوغ توت ار سوف لي نومبر اللي كيسيكري سو لا فورم بي سور 2 بلس كا بي. لان اشنو قلنا قبيله؟ راه باش يكون طونجون تاع اكس اكزيست ضروري خص يكون اكس كيخالف بي سور 2 بلس دو كا بي. داكشي علاش ضروري خص يكون اكس ما كيتكتبش على هذا الشكل. دونك هنا ملي ندويو على طونجونت ضروري خص يكون اكس، ما خصوش يكون هنا. وشنو هما لي نومبر اللي كاينين هنا؟ راه هما دوك اللي كيتكتبوا على شكل بي على جوج بلس كابي. ردوا البال تما راه ما كايناش جوج، كاينه غير كابي. مزيان. دابا غنمشيو للطونجونت تاع اكس بلس كابي. الا رديتو البال هنا ما كايناش جوج. مزيان. هنايا تيلكو كا ابارتين زد. يلا اعتبروا معايا فيكم هنا كاينين جوج تاع الحالات. شوفوا معايا الا كان داك الكا دابا هنا شنو هي دي؟ هي اكس بلس واحد لو نومبر كا. شنو هي بي؟ بي راه هي دومي تور، هي نص دوره.
دونك غنمشي لهاد اكس هادي وغنزيد عليها واحد النص واحد العدد ك تلك ك ابارتي زد تاع بي، من اخر غتمشي لاكس وغتزيد عليه واحد العدد تاع نصف الدورات. دابا هاد الكا فيه جوج حالات، هاد الكا راه ابارتينا زد، يقدر يكون بير يقدر يكون امبير. الا كان هاد الكا بير راه غادي ترجع لهنا، ولكن الا كان كا امبير غادي تلقى راسك هنا. دونك هاد اكس بلس كا بي فوقاش غادي تكون هنا الا كان كا امبير، وفوقاش هاد اكس بلس كا بي غادي تكون هنا الا كان داك الكا بير. وفي الحالات بجوج يكون كا بير ولا امبير. هاد لي نومبر اللي كاينين هنا سواء كاين هنا ولا مكيهمنيش، هنا ولا هنا بجوجهم اشنا هو الطونجون تاعهم، سواء كان هنا ولا كان هنا. هذيك اكس بلس كابي اكس بلس كابي سواء وصلتني لهنا او لا لهنا، اشنا هو الطونجونت؟ هو هذا لو نومبر هذا اللي هو طونجونت اكس. دونك شحال كتساوي الطونجونت تاع اكس بلس كابي؟ هي طونجونت اكس. غير عافاكم ردوا البال هنا، راه ماشي بالضروره تكون هنا دوكا، غير تكون غير كا. ردوا معايا البال هنا، بالنسبه للكوس والسينوس ضروري خص يكون داك الكويفيسيون تاع بي خص يكون بير، دوكا خص يكون بير. هنا بالنسبه للطونجونت شوفوا كا ما كايناش جوج، دونك يكون بير ولا امبير ما كيهمنيش. شحال كتساوي هذه طونجونت تاع شي حاجه بلس كابي شحال كتساوي؟ هي الطونجونت تاع ديك الحاجه اللي كاينه هنا، وما كيهمنيش عاوتاني هنا واش بلس ولا موان، راه صحيحه بالنسبه لموان. مزيان. بالنسبه لا بروبريتي شنو كتقول لنا؟ ما بغينا نستعملو بغينا ندويو على الطونجونت، دونك خص يكون اكس ما كيتكتبش على شكل بي على جوج بلس كابي. داكشي علاش درنا بوغ توت اكس ابارتيان ا ار سوف لي نومبر كي سيكري سور لا فورم بي سور 2 بلس كابي افيك كا ابارتيان ا زد. اون دونك عندنا بان طونجونت دو اكس لا بروميير بروبريتي هي هادي، هي طونجونت دو اكس راه هي سينوس دو اكس على كوسينوس دو اكس. بالنسبه لا بروبريتي الثانيه قالوا لنا بان 1 بلس طونجونت او كاري راه كتساوي 1 على كوس او كاري تاع من اكس. دونك اون نحاول هذيك الثانيه هذيك لا بروبريتي هذه نحاول ندير لها ديمونستراسيون ما فيها والو. اون كوس او كاري تاع اكس نستعمل هاد لا بروبريتي هاد الكونسيكونس الاولانيه هادي بلس سينوس او كاري تاع اكس ايكال 1. الا رديتي البال شنو عندي هنايا؟ عندي 1 على كوس كاري، اما الاخر بحال ديفيزينا على كوس كاري. دوك اش غندير هنا؟ غنديفيزي هنا على كوس كاري، ولكن حتى هنا غنديفيزي على كوس كاري. دونك عطينا كوس او كاري تاع اكس بلس سينوس او كاري تاع اكس. دونك غنديفيزي هنا على كوس او كاري، و حتى هنا خصني نديفيزي على كوس او كاري. علاش بالضبط كوس او كاري؟ لان هنا عندي 1 على كوس كاري، ها هي 1 على كوس كاري. مزيان. الور دونك هنا غنطبق واحد اللعيبه هادي ا بلس بي على سي. هادي شنو هي؟ هادي راه هي ا على سي بلس بي على سي. دونك عطاتني كوس او كاري على كوس او كاري اللي هي 1 بلس سينوس او كاري تاع اكس على كوس او كاري تاع اكس. هاد ا على سي غتعطيني كوس كاري على كوس كاري، نومبر على لوي ميم هي 1. هاد سينوس او كاري على كوس او كاري راه هي سينوس على كوس لو تو او كاري. وشنو هي السينوس على الكوس؟ راه هي طونجونت. دوك عطاتنا طونجونت او كاري 1 على كوس او كاري، وهي هادي لا بروبريتي اللي كاينه تمايا. مزيان. نمشي معكم دابا لابليكاسيون. لابليكاسيون قالوا لنا كالكول الكوس تاع اكس سي طونجون تاع اكس سي الكوس سينوس كيساوي. دونك اول حاجه اون
سينوس تاع إكس قبل بعدا سوا إكس ان ريال. مزيان. عندنا السينوس هي موان 4 سور 5. مزيان. واش نخرى عاوتاني عطاونا بأن إكس راه كومبري أونتر إي بي إي 3 بي سور 2. مزيان. قالوا لنا كالكولي الكوس تاع إكس سي طونجون تاع إكس. نبداو بعدا بالكوس تاع إكس. calculons le cosinus du x. دونك هنا شنو هو شنو عطاوني غير السينوس وعطاوني هاد لا كونديسيون هذا وقالوا لي حسب الكوس. دونك اش غندير؟ غنمشي نرجع للكور تاعي وغنشوف شي غولاسيون تكون فيها غير السينوس والكوس. شوفوا معايا هنا شي غولاسيون فيها غير السينوس والكوس، هي هذه اللي مسيليكسيونيناها. دونك هذه فيها الكوس او كاري بلس سينوس او كاري. دونك اش غندير؟ اون cos au carré du x plus sinus au carré du x égale à 1. Si seulement si. أنا شنو باغي الكوس. دونك غنمشي هنا وغنحاول نجبد الكوس. دونك cos au carré du x égale شنو؟ égale 1. وهاد السينوس غتمشي لهاد الجهة غتولي موان سينوس au carré. هي 1 موان. غادي نمشي نرومبلاسي ديك السينوس. دونك ها هي موان. شحال هي السينوس؟ هي موان 4 على 5. وما تنساوش هاد او كاري هاد الموان ها هي، هاد او كاري ها هي، وعوض السينوس اللي هي موان 4 على 5 سي سينوس. دونك عطاتينا كوس او كاري دو اكس ايكال. دونك عطاتينا هنا 1 ها هي الموان. هاد موان 4 او كاري غتعطينا هي 6 وهاد 5 غتعطينا هي 25 حيت 5 او كاري. مزيان. سي سينوس كوس او كاري دو اكس ايكال. دونك هنا غنرجع للنيميراتور كوما. هادي غتعطينا 9 على 25. مزيان. دابا انا عندي كوس او كاري كيساوي، انا راه ما باغيش الكوس او كاري، باغي الكوس. دونك خصني نحيد ديك او كاري. دونك باش نحيد او كاري خصني ندخل لا فونكسيون ولا ندخل الراسين كاري. هنا غتعطينا هي الراسين كاري تاع 9 على 25. هادي شحال عطاتينا؟ هادي عافاكم ردوا معايا البال. هادي ما غتعطيناش الكوس تاع اكس، هادي غتعطينا لا فالور ابسولو تاع الكوس تاع اكس. غير باش نذكركم عافاكم، الراسين كاري تاع اكس او كاري هادي راه كتساوي لا فالور ابسولو تاع اكس، هي اللي ابليكيت هنايا. هنا الراسين كاري تاع 9 راه هي 3 والراسين كاري تاع 25 راه هي 5. مزيان. دونك دابري لي بروبريتي تاع لا فالور ابسولو غنعاود نذكر هنا. لا فالور ابسولو تاع اكس ايكال هنا ار. هنا شنو هو الشرط على ار؟ خص يكون ار سيبيريور ايكال 0. اش كتعني هادي؟ كتعني بان اكس ايكال ار و اكس ايكال موان ار. باش تفهموها مزيان، لا فالور ابسولو تاع شي حاجه كتساوي شي حاجه اخرى. اش كيعني هادشي؟ غير ديك الحاجه الثانيه هاد ار خصها تكون بوزيتيف. اش كيعني؟ كيعني بان داكشي اللي اونتر داكشي اللي ابليكينا عليه اللي درنا ليه لا فالور ابسولو كيساوي هادشي اللي كاين هنا كيساوي هادشي اللي كاين هنا، اولا كاينه واحد الكا اخرى هي هادشي اللي كاين هنا كيساوي موا هادشي اللي كاين هنا. ها هي. دونك اش كتعني هادي؟ بان هادشي اللي كاين اونتر اللي ابليكينا عليه لا فالور ابسولو اللي هي الكوس تاع اكس إيتيغال ار اللي هي في هاد الحالة 3 سور 5 و اولا الكوس تاع اكس إيغال شنو؟ إيغال موان ار اللي هي موان 3 سور 5. دابا هنا قالوا لي كالكولو الكوس تاع اكس، لقيت انا الجات. دونك خصني نإليميني وحده وغتبقى عندي وحده. مزيان.
حاولوا تتبعوا معايا فيكم هنايا واحد الكونسيكونس نسيت ما درتهاش. كاع لي زابسيس كورفيلي اللي كاينين هنا فهاد لارك هذا الكوس تاعهم ديما كيكون كومبري اونتر 0 و 1. دونك الكوس تاعهم راه غيكون بوزيتيف والسينوس تا هو غيكون بوزيتيف. هادو اللي كاينين هنا فهاد لارك هادو اللي كاينين هنا ديما الكوس تاعهم غيكون نيجاتيف. علاش؟ لان كيكون كومبري اونتر موان زاين 0 والسينوس اي اكس في هاد لارك هذا كيفاش كيكون السينوس تاعو كيكون بوزيتيف. علاش؟ لان كيكون كومبري اونتر 0 و 1. بالنسبه لي زابسيس كورفيلي اللي كاينين هنا السينوس تاعهم او ديال الكوس تاعهم كيكون بوزيتيف حيت كيكون كومبري اونتر 0 و 1. والسينوس حيت السينوس كدير لا بروجيكسيون لاكس تاع السينوس كيكون نيجاتيف. علاش؟ لان كيكون كومبري اونتر 0 و موان 1. بالنسبه لهادو اللي كاينين في هاد لارك هذا الكوس تاعهم الكوس كيكون نيجاتيف والسينوس تا هو كيكون نيجاتيف. مزيان. دابا كيفاش غادي نلقى الكوسينوس؟ في نظركم شنو باقي اللي ما استعملتش في لي دوني باقي ما استعملتش هاد المعطى هذا. دونك هاد المعطى هو اللي غيعطيني واش غناخذ هادي لي بوزيتيف ولا هادي لي نيجاتيف. يلا تبعوا معايا فوق. قالوا لنا تما بي و 3 بي سور 2. دونك اكس كاين بيناتهم هنا هذه هي زيروك بالنسبه للسيركل هذا هو لوريجين تاعها. هنا كاينه الزيرو دابا كندوي ماشي او الزيرو عافاكم. هذه هي الزيرو تاع هذاك هو لوريجين تاع هاد او هو السونتر تاع السيركل وهنا كاينه الزيرو هذا هو لوريجين تاع السيركل. دونك ها هي زيرو ها هي بي سور 2. هنا كاينه بارمي لي زابسيس كورفيلين تاع هاد البوين كاينه بي. دونك هنا بارمي لي زابسيس كورفيلين تاع هاد البوين هي عوض ما نمشي في لو سونس بوزيتيف غنمشي في لو سونس نيجاتيف اللي هي موان بي سور 2. اولا الا مشيت في لو سونس بوزيتيف هذه هي بي سور 2 هذه هي بي سور 2. هذه شحال؟ هذه هي جوج بي سور 2 هي جوج فوا بي سور 2. نعقلوا معايا دورة هي 2 بي نص دورة هي بي وربع دورة هي بي سور 2. دونك من هنا مثلا شحال عندي من ربع؟ عندي جوج ربوع. دونك غتمشي جوج مع جوج غتبقى لنا بي ها هي بي. دابا الا بغيت نمشي من هنا حتى لهنا شحال عندي من ربع؟ ها الربع الاولاني ها الثاني ها 3. دونك عندي 3 مضروبة في بي سور 2 ها هي 3 الربوعة. دونك بارمي لي زابسيس كورفيلين تاع هاد البوان كاينه موان بي سور 2 الا مشيت في لو سونس نيجاتيف. ولكن الا مشيت في لو سونس بوزيتيف اول ابسيس كورفيل اللي غنلقاه هو 3 بي سور 2. دونك كاينه هنا راه كاينه 3 بي سور 2 وهنا كاينه بي. دونك اشنو قالوا لنا هنايا؟ بان اكس شنو قالوا لنا هنايا؟ بان اكس راه كومبري اونتر اكس و 3 بي سور 2. دونك اكس راه كاين في شي بلاصه هنايا نسيبوزي في المثال راه كاين هنا غير نسيبوزي صافي. علاش؟ لان فينا هو لانترفال بي 3 بي سور 2 هو هذا. صافي و 3 بي سور 2 خارجه و بي خارجه ربح حيت قالوا لنا تما ستريكت. دونك اكس كاينه في شي بلاصه هنا نسيبوزي بالمثال هنا. دونك فينا هو الكوس تاعها هو هاد لونو غادير لا بروجيكسيون اورتوغونال هو هاد لونومبر نيجاتيف من هنا حتى لهنا. دونك كيفاش جاي الكوس راه نيجاتيف. دونك غنقولوا هنا بويسكو دونك غنقول هنا إيكوم بما أن إيكوم إكس اسمحوا لي عفاكم من هنا كاينه ستريكت إيكوم إكس أبارتيان هاد لينيغاليتي غنرجعها لي زانترفال صافي. بي تقدر تكتبها كيما هي إيكوم إكس أبارتيان هنا. ألور اشنو قلنا؟ بان لي زيكس اللي كاينين في هاد لانترفال كيفاش كيكون القوس تاعهم كيكون نيجاتيف وكيفاش كيكون السينوس تا هو نيجاتيف. هنا في هاد الحاله محتاجين غير القوس. دونك كيفاش كاين القوس ها هو راه عطاونا اصلا السينوس نيجاتيف. دونك
كيفاش غيكون الكوس؟ غيكون نيجاتيف. دونك الكوس تاع اكس دونك غناخدو لا فالور نيجاتيف اللي هي موان 3 سور 5. هادي راه ما صحيحاش. مزيان. قالوا لي اي طونجونت دو اكس. دونك عندنا السينوس كاين في لي دوني، عندنا السينوس ولقينا الكوس. دونك كيفاش غنحسب الطونجونت؟ غنستعمل هاد لا بروبريتي هادي. طونجونت راه هي السينوس على الكوس. دونك في البوان الثاني غندير هنا كالكولون طونجونت دو اكس. غندير اون ولا اون سي كو طونجونت دو اكس هي سينوس دو اكس لا الكوس دو اكس. الوغ غادي نمشي نعوض. السينوس راه معطي اللي هو موان 4 سور 5 وحسبنا الكوسينوس لقيناه هو موان 3 سور 5. غيمشي لو دينيميناتور مع لو دينيميناتور، مواه مع المواه، غادي تبقى لنا هي 4 سور 3. دونك طونجونت تاع اكس هي 4 سور 3. مزيان. ندوز معكم لا كيسيون الثانية. الفيديو بحال غطول شي شوية، مي هادشي راه نديرو الناس اللي باغيين يقراو. دونك عييتي وقف، سير ترتاح ورجع عاوتاني. سوا اكس ابارتين ا. قالوا لنا سامبليفي دوك لي بروبريتي. نبداو بتيتا. on a a du x هي cos au carré moins 2 sinus au carré تاع x moins 1. هنا باش سامبليفي كاين بزاف تاع لي ميثود، ما كايناش ميثود وحده. شوفوا معايا شنو غندير هنا. غادي نخلي هادشي كامل غندير الموا وهنا غندير موان 1 ياك. دونك هنايا شنو كاين بين هاد الجوج تاعهم؟ كاينه واحد. هذيك واحد باش غادي نمشي نعوضها. ها هي واحد، غنعوض هاد واحد بداكشي اللي كتساوي. هذيك واحد راه هي كوس او كاري تاع اكس بلس سينوس او كاري تاع اكس. يلا دونك عطينا كوس او كاري دو اكس موان 2 سينوس او كاري دو اكس. غنحاول نديفلوبي بهاد موان 1. دونك عطاتنا هي موان كوس او كاري تاع اكس، الموان مع البلوس عطاتنا موان سينوس او كاري تاع اكس. دونك كوس او كاري موان كوس او كاري غتمشي هنا، موان 2 مع موان 1 غتعطينا هي موان 3. دونك عطاتنا هي موان 3 سينوس او كاري تاع اكس. دونك هذه هي لا سامبليفيكاسيون تاع لو نومبر ا دو اكس. نمشي معاكم لبي. مزيان. اسمحوا لي ما كايناش هنا الدو كاري، هادي ما كايناش. دوك اش غندير هنا باش نسامبليفي هادشي؟ هادي راها ايدونتيتي روماركابل ا بلس بي لو تو او كاري. ا بلس بي دونك هاد الان هي، هاد المو هي، هادي راها ايدونتيتي روماركابل. دوك عطاتينا ا او كاري اللي هي كوس او كاري بلس بي او كاري اللي هي سينوس او كاري بلس 2 كوس دو اكس فوا سينوس دو اكس. هنا ما درت والو، غير ابليكيت هادي ا بلس بي لو تو او كاري. هادي راه هي ا او كاري بلس بي او كاري بلس 2 ا بي. دوك عطاتينا 1. يلا شوفوا معايا كوس او كاري، واخا نمشي غير بشويه. كوس او كاري بلس سينوس او كاري شحال كتساوي؟ كوس او كاري بلس سينوس او كاري لا هي راه هي 1. دونك هادي غتعطينا 1. هنا بلس 2
كوس او كاري فوا سينوس ولا كوس دو اكس فوا سينوس دو اكس. دونك غنحاول نديفلوبي بهاد موان 1. دونك عطاتنا 1 موان 1 موان 2 كوسينوس دو اكس سينوس دو اكس. دونك غتمشي 1 موان 1 تبقى لنا هي موان 2 كوس دو اكس سينوس دو اكس. مزيان. نمشي معكم لبتيت سي. دونك سي دو اكس هي كوس على بيسونس 4 دو اكس بلس سينوس على بيسونس 4 دو اكس بلس 2 كوس au carré du x fois sinus au carré du x. هذه راها ايدونتيتي روماركابل. نمشي غير بشويه باش تبان لكم. بالنسبه لهذه غادي نطبق هاد لا بروبريتي هادي تاع لي بويسونس ا او كاري لو تو او كاري. هذه راه هي ا لا بويسونس 4. دونك هذه غنابليكي على هذه وعلى هذه. دونك هذه غتعطينا هي الكوس دو اكس او كاري لو تو او كاري بلس sinus au carré du x le taux au carré plus 2 cos au carré du x fois sinus au carré du x. اش غندير هنا؟ غادي نابليكي هاد لا بروبريتي هادي ولا هاد لي دونتي هادي ا او كاري. انا غنديرها اونتر بارونتيز بلس بي او كاري بلس 2 A fois B. هادي ما تنساوش راه هي A plus B le taux au carré. دابا لاحظتوا هادي راه كتكتب على هاد الشكل. دابا شنو هي عندي او كاري هي. دونك شنو هي ا راه هي كوس او كاري. شنو هي بي؟ هي سينوس او كاري. ها هي 2 ا فوا بي. دونك شحال كتساوي هادي؟ لا فاكتوريزاسيون تاع هادي راه هي شنو؟ غنطبق هادي. شنو هي دابا عندي هي كوس او كاري. دونك عطاتني هي كوس او كاري دو اكس بلس سينوس او كاري دو اكس لو تو او كاري. وشنو هي هادي؟ غنرجع لهاد لي كونسيكونس. هاديك راه هي 1. دونك عطاتني هي 1 او كاري اللي هي دونك ديك سي دو اكس كتبان مشعككه بحال هكا. راه هذاك العجب كامل كيساوي لو 1. مزيان. نمشي معكم لا تخوازيام كيستيون. هنا ما يخلعكمش هذا الرمز. هذا الرمز سميتو بسي بحال اكس بحال ايكغيك بحال الفا بحال بي صافي. سوا بسي ان ريال. مزيان. شنو عطاونا تمايا؟ قالوا لنا بان السينوس تاع بسي ما عجباتكش ديك بسي سير ديك بسي حط فيها اكس صافي. دونك سينوس تاع بسي فوا كوس تاع بسي كيساوي ان دومي. وقالوا لنا في لا كيسيون مونطري بان السينوس تاع بسي ايتيغال الكوس تاع بسي. نمشي نبدا من لي دوني. قلنا شنو عندنا في لي دوني؟ عندنا بان السينوس تاع بسي فوا الكوس تاع بسي شحال كيساوي ان دومي. سي اي سيرمون سي. شوفوا معايا شنو غندير. هاد جوج غنرجع على هاد جي. دونك غادي تولي عندي جوج سينوس تاع بسي فوا كوس تاع بسي. هادشي كامل اش غيبقى هنا؟ غتبقى غير ديك لو 1. مزيان. سي اي سيرمون سي. غنخليه هنا زيرو. هاد الان غتبقى بلاصتها وهاد جوج سينوس غنديها لديك جي غتولي موان 2 سينوس تاع بسي كوس تاع بسي. هادشي ديتو لهادشي. مزيان. سي اي سيرمون سي. ها هي زيرو. مزيان. هاديك الواحد ردو معايا البال. شنو هي واحد؟ راه هو كوس تاع شي حاجه
بلوس سينوس هو كوس او كاري تاع شي حاجه. ديك لي اكس عوضها باش ما عجبك. هذيك اكس ما غنسميهاش هنا اكس، غنسميها بسي. دونك غنمشي لهاد الواحد هادي، وباش غادي نعوضها بالكوسينوس او كاري تاع بسي. شنو قالوا زعما بوغ توت اكس ابارتين ار، ياك اي حاجه ابارتين ار، وهاد بسي هادي تا هو راه غيال. دونك ديك اكس عندي الحق نعوضها بشي حرف اخر بسي ولا اللي كان. بلوس سينوس au carré تاع بسي موان 2 سينوس تاع بسي كوس تاع بسي. شنو هي هادي؟ هادي راها ايدونتيتي روماركابل اللي هي كوس دو بسي. موا علاش موا؟ لان هنا كاينه موان 2. واخا نذكركم بعدا باش تفهموا. ا او كاري بلس بي او كاري موان 2 ا بي. هادي شنو هي؟ هادي راها هي ا موان بي لو تو او كاري. دونك راه عندي هادشي هنا، هادشي اللي كاين هنا هو غادي نطبق. تعطينا دابا بان ناخد ا هي الكوس دو بسي، وغناخد بي هي سينوس تاع بسي موان سينوس تاع بسي. سي يساوي سي. دوك عطينا هنا زيرو. واخا هاد السطر ما غندير والو، غير نعاود نكتب هادشي. سمحوا لي غير كتب لي ديك الزيرو باش نضرب عليها. ما درت هنا والو، غير عاودت هادشي مزيان. هنا غادي نطبق واحد لا بروبريتي سكون نورمالمون تكونوا عارفينها، هي اللي غنكتب دابا. شي حاجه او كاري كتساوي زيرو. اش يعني هادشي؟ كيعني بان ديك الحاجه كتساوي زيرو. دابا شنو هي الحاجه عندي في هاد الحاله؟ هي ديك كوس بسي موان سينوس بسي. دونك اش كيعني هادشي؟ كيعني بان كوس بسي موان سينوس دو بسي إيكالا زيرو. شي حاجة أو كاري كتساوي زيرو اش كيعني؟ كيعني بأن ديك الحاجة كتساوي زيرو. سي يساوي سي. مزيان، غنهز هاد السينوس وغنجيب لهاد الجي. دونك عندي هاد الموا ملي غتمشي لهاد الجي تولي بلوس سينوس اللي هي السينوس تاع بسي كتساوي الكوس تاع بسي. وهو داكشي اللي قالوا لنا مونطري. قالوا لنا مونطري بأن السينوس تاع بسي إيكالا الكوس تاع بسي. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نبدا معكم لي غولاسيون اونتر لي رابور تريغونومتريك. الله يعاونكم وتهلاو في رزقكم.